اليوم رح نحكي عن القلم السحري أو الوندر بان. ليه اسمه القلم السحري؟ شو بيعمل؟ الوندر بان هو عبارة عن قلم فيه سيرام مفيد وفعال جدا لمعالجة اللحمية حول الضفر. بيشتغل على ترطيب وتجديد ومعالجة اللحمية المتضررة. الضفر السليم ببلش بلحمية صحية لكل اللي بياكلوا اللحمية أو يلي بيعانوا من لحمية ناشفة ومتشققة. الوندر بان بيساعدهم ليستعيدوا لحمية صحية وبيخفف من الأوجاع لأنه عنده تأثير مرطب ومهدئ فوري. شو أفضل وقت لاستعمال هالقلم وكيف طريقة الاستعمال؟ أفضل وقت لاستعمال الوندر بان هو قبل النوم لأنه السيرام بيبقى على اللحمية وبيعمل شغله خلال الليل، بما أنه ما بقى عم نغسل إيدينا نحن ونايمين، فالسيرام بيبقى على الجلدة لأطول فترة ممكنة. وأكيد هالشي ما بيعني أنه ما فينا نستعمله خلال النهار وكذا مرة بالنهار، فهو مش بس تريتمنت، لازم يصير بارت من روتين يومي لنحافظ على حمية صحية ومرطبة. أما كيف منستعمل القلم السحري؟ فبيكفي إنه نخض القلم كذا مرة خصوصاً عند أول استعمال لينزل السيرم. بنبرم راس القلم ليوصل السيرم على الريشة. بواسطة الريشة بندهم السيرم على اللحمية حول الضفر وبنعمل بالريشة مساج صغير. مثل ما شفتوا، استعمال القلم السحري أو الوندر بان سهل وسريع للمحافظة على لحمية صحية وبالتالي على ضفير سليمة. وما تنسوا مشاهدينا تتابعونا للمزيد من الفيديوهات على صفحات التواصل الاجتماعي فيسبوك وإنستغرام الخاصة بهيرام. باي باي. تشاو.